اخيب من اللي ريتها في اوروبا في بعضهم اللي هما توانسه. نعيش في ايطاليا، اول ناس خويا، اول عرب خويا في ايطاليا باعوا الحرام هما التوانسه. الجزيريه، المغاربة والمصاروة، تعرف كانوا يخدموا قبل في التسعينات؟ يبيعوا في ال Kleenex، papier mouchoir، ويمسحوا في البلار. هذه كانت خدمة العرب قبل. التونسي لا، وحتى المليات من الاخرين يعني عملوا يعني الحرام، مش ما عملوش. فما عباد عملت الحرام لكن بعد بدلوا حياة. احنا التوانسة اللي يشد حاجة يا يفسدها يا يبغى فيها الناس يا يقلب الدولة اللي هو فيها. شوف، باش نعطيك انا فكرة générale على حاجة تاع الشارع غاديك. المغاربة خويا تلقاه خويا يبيع في الهيروين، في البيض، يبيع في البطاطا في رمضان هذايا، ويربوا يتعاركوا بالحديد في الشارع وقتل. هذا مصايب، الله اكبر، يمشي يصلي. تونسي في رمضان قاعد في bar en plein public خويا ويهبط الشراب. تقول له انت مثلا راني اموري تعبه كذا ساكن، ما يعطيكش. تلقاه قاعد يشرب بهم في الشراب. جرب انت تو مثال، اسال اي واحد يا اخي خويا، انا نكذب عليه على العباد يعني، فهمت؟ جرب انت خويا، اسال اي واحد يعيش برا، قول له خويا ولا حارق اموره تعبه، قول له توانسة ايش عاملين معاك؟ الا من رحم ربي خويا، باش ما نظلمش الناس الكل. ما يعاونوش، ما يغزلكش اصلا. فما عباد تهرب من البلاصة اللي فيها توانسة باش ما يتحطش يعني في الموقف هذا المحرج، عاوني، باش هو يقول له لا، فهمت؟ ماني قلت لك اسقط خويا مله، سامحوني في الكلمه، اسقط ملة خويا ريتها في حياتي انا في اوروبا هي توانسة خويا، للاسف الشديد. كان في حلال كان في حرام خويا. شوف المغاربة في الحرام، تدخل مثلا ال quantité نتاع حاشاك فساد، ايجي انت هز كذا كذا، يتقسموا في بعضهم ويتفاهموا. فما واحد برك هو الكبير اللي يحكم فيها. احنا توانسة تدخل شطر الكمية اللي دخلهم هذيكم، يولوا يكمسوا كيفاش اللي دخل هذاك باش يطيحوه. انا نحب نبان الاول، تحب نبان الاول، نعم كذا على الحاكم، معناتها تمشي تدخل الحبس، هذاك يدغروه هذاك. هكا توانسة خويا عايشين.